السلام عليكم ورحمة الله. مرحبا بكم كاملين كاملين في بلا بلا كونف. قبل ما نبدا كنبغي نشكر ليكيب دورغانيزاسيون على هذا ليفينمون الكبير. اصلا بحال هاد ليزيفينمون هو اللي خاصنا باش نزيدو مازال القدام ونزيدو القدام بلايتي ماروكا. شكرا لكم كاملين. كنبغي نشكركم حتى نتوما على الحضور ديالكم. نتمنى تكونوا استفدتوا من لي سيسيون اللي دازو قبل, من لي سيسيون اللي مازال جايين, وحتى من لو سوجي اللي غادي نشرح لكم اليوم. بالخصوص هو انه ان سوجي باسيونون اللي صافي بليزير اوغي. في السنوات الاخيره اون بلوس على لي زابليكاسيون اللي كنعرفوهم كاملين, لي زابليكاسيون ديسكتوب او لي زابليكاسيون ويب او لي زابليكاسيون موبيل او حتى بور لي سيستيم امباركي ولا لي زابليكاسيون بور لي اوبجي كونيكتي, ولينا قادرين ديفلوبيو دي زابليكاسيون تيهضروا وكيسمعوا. غير الله يستر يجي النهار اللي هاد لي زابليكاسيون ينوضوا يوليو يتمشاو وياخذوا لينا لو كونترول توتال على لو موند. نقدم لكم راسي رابيدمون. سميتي وادي الهديوي, كنخدم اون طونك كونسلتون اي تي افيك ان فوكس ريسامون سيغ لي زاركتيكتور كلاود. كنحاول من جهتي نساهم ولو بالقليل في لا كونستركسيون ديال اون كوميونيتي ديفلوبور ماروكان على ليشيل ديال لي كوميونيتي انترناسيونال. وعلى هاد القبال اورغانيزينا ان اي دبليو اس ماروكان يوزر جروب بشراكه مع لا ميزون مير امازون بور بوستي لا كولتور كلاود في المغرب. في اطار نفس الشراكه نضمنا اي دبليو اس كوميونيتي داي في لا ريجون مينا, ريجون ديال الشرق الاوسط وشمال افريقيا, وبالمساعده ديال مجموعه من الاصدقاء كنظموا موروكان انجولار ديفلوبر كوميونيتي باش نكتشفوا الجديد في عالم جافا سكريبت على العموم وعالم انجولار بالخصوص, ونشاركوا الحوايج اللي تعلمناهم مع الكوميونيتي. باش ما نطولش عليكم بزاف, الا قلت لكم باللي اوجوردي لي توت افي بوسيبل باش نديفلوبي اون ابليكاسيون كتسمع وكتهضر. بلا شك لا رياكسيون ديالكم غتكون بحال هكذا, أو من أبليكاسيون كتسمع وكتهضر. كومون سي بوسيبل, وفرضا أنه سي بوسيبل, منين غادي نبدا وشنو خاصني نتعلم؟ هادو هما لي كيستيون اللي غادي نحاول نجاوب لكم عليهم في هاد لا سيسيون إن شاء الله. أفون كنا باش نبيلوطيو أن سيستيم كنا كنستعملو لا لين دو كوموند. هاد ليكسبيريونس إيتيزاتور كانت كتسمى بالكوماند لاين يوزر انترفيس. كنا نقدروا نبيلوطيو توت ان سيستيم, نطلبوا دي دوموند, نديروا دي ترانزاكسيون توت اون ايتيليزون لي انترفاس اللي كنعرفوهم لا لين دو كوموند اكسيتيرا. من بعد تطورنا بشويه بشويه حتى ولاو عندنا دي بوتون, ولاو عندنا دي مونو, ولاو عندنا دي ليست دو رولونت, ولاو دي فونيتر كيخرجوا اغوش ادغوات. وهاد ليكسبيريونس ايتيليزاتور كنسميوها سي ليكسبيريونس ايتيليزاتور ا باز دو كومبوزون غرافيك ولا لو غرافيكال يوزر انترفيس. زدنا عاوتاني تطورنا من بعد حتى ولينا ريسامون كنهضروا على لي زيكسبيريونس ايتيليزاتور ا باز دو فوا. نعطيكم صوره باش نقرب لكم لو بروبو. هنا مثلا الا جبتوا لي سمارت فون ديالكم غتلقاو باغ ديفو عندكم جوجل اسيستون. هاد جوجل اسيستون سي اكزاكتومون لامبليمونطاسيون ديال لو فويس يوزر انترفيس جوجل عندكم في لو تيرمينال ديالكم. كاينين بليزيور سوليسيون, منهم امازون اليكسا, منهم سيري بور لي زيتيليزاتور ديال اي او اس ولا لي زيتيليزاتور ديال ماك او اس, وكاينين بزاف بزاف بزاف. اليوم ان شاء الله نحاولوا نكونوا فوكس على امازون اليكسا ونشوفوا شنو كيمكن ليه يدير لنا هاد لو سيرفيس هذا. امازون اليكسا بحال كي قلت هي لوفر فويس يوزر انترفاس, انترفاس يوتيليزاتور ا باز دو فوا ديال امازون. باش كيسمح لنا باردون يدير هاد لو سيرفيس هذا. هاد لو سيرفيس كيمكن لنا باش بلا ما تورك على حتى شي حاجه تجبد لو سمارت فون ديالك اولا تجبد ان ديفايس كونيكتي. غنشوفوا من بعد لي تيب ديال لي ديفايس اللي كاينين. تقول له ا باز دو فوا بغيت تيل او تيل او تيل اكسيون, هو غادي يمشي يغبر عليك كلكو سكوند ومن بعد يجيب لك لا ريبونس بلا ما تابي كوا كو سوا. هادشي سا باس دون مانيير جينيرال بالنسبه لكاع لي زوفر اللي كاينين في المارشي, سا باس بار اون بواط نوار سور لو كلاود. الا خدينا مثلا جوجل اسيستون عندهم واحد لو كلاود بواط نوار, ما عارفينوش باش نديفلوبي اشنو كيديروا ديغيغ. بغيف حنايا اون طونك ديفلوبور ولا دي زيتيليزاتور كان اكسبريميو نوتر بوزوان لهذاك لونسانت اولا لو ديفايس لي ديفون نو ديريكتومون. لو ديفايس كيهز لا فوا كيصيفطها لو كلاود, لو كلاود كتشطرا لا ماجي ديغيغ. غنشوفو من بعد اون ديتاي. وجوست ابخي لو كلاود كيعاود يجاوب لو ديفايس اللي طلب منه لا روكيت انيسيال باش هاد لو ديفايس هذا كيقول لينا لا دوموند اللي درنا. مثلا بغيت نكوموندي اون بيتزا, اي سوفي جوست نقول لو ديفايس ديالي اليكسا دوموند ا بيتزا هات دو مو ليفري تيل تيل بيتزا افيك تيل تيل انغريدي.
تقبل عليك كيلكو سكوند تطلب من عندك كيلكو زانفورماسيون سوبليمونتيغ الى احتاجتهم وغتقول لك اوكي من هنايا 30 مينوت هبط تسنى لا كوموند ديالك بغيتي تشوف لو سولد بانكير صافي ما بقاش ديك الوقت ديال جبد لابليكاسيون موبيل tu te connectes login mot de passe بوتون à gauche menu déroulant كتكليكي على مون سولد كيتافيشي لك لو سولد دابا تقدر ديريكتومون تقول ان ديفايس نشوفو من بعد لي تيك دو ديفايس بحال اللي قلت كتقول ان ديفايس عافاك بغيت لو سولد ديالي ديال هاد لا دات ولا لا ترانزاكسيون اكس واي وكتعطيك لا ريبونس ايميدياتمون واحد الحاجه اللي خاصنا نتفاهموا عليها دابا دابا نيش قبل ما نزيدو نافونسي اكثر هي باش كنسمعوا امازون اليكسا اولا امازون ايكو كاين واحد لو بيتي ميلونج باغ ابي د لانغاج اليكسا كنقولوها على كلشي لا هاد لي ديفايس اللي كتشوفوا دابا في ليكرون هادو هي لا فامي ايكو كاينين بزاف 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 ديال لي ديفايس اللي ديغيغ لانتيليجونس ديالهم سميتها اليكسا بحال قلتي ان اتر هيومان او لو سيرفو ديالو لتر هيومان كاركاس هو هاد الماتيريال اللي فيه ميكرو فيه دي سبيكر فيه كاميرا فيه بلان دو شوز ولانتيليجونس ارتيفيسيال ديغيغ هي اليكسا هي هذيك لا بواط نوار اللي كاينه في الكلاود اللي مازال لحد الان ما عرفناش شنو كدير تفقنا على هذه النقطه هذه ولا اختيتو حتى لي زوتر سوليوشن دو مارشي كتلقاو كذلك كتلقاو ان ديفايس ان بيريفيريك ومن بعد كتلقاو لانتيليجونس ديغيغ و جوست بور انفورماسيون ريسامون شفت بلي امازون بوبلياو دي لونيت كونيكتي اللي فيهم اليكسا ديغيغ بوبلياو دي مونتر عندهم ميم خاتم كونيكتي اللي كتهضر معاه بشويه بين كوبينو كيمشي يدير لا ترانزاكسيون كيدير لا دوموند اللي طلبتيها منه وكيعاود يجاوبك اباس دو فوا توجور اليكسا اليوم كتسبورت بليزيور لانك مالوغوزمون مازال ما كتهضرش العربيه ولكن ديجا كتهضر الفرونسي هذا سي كيلكو شوز نوفو جو كخوا سا دات دان اون اي دمي في الاول كانت سا بارل كو انجلي افيك لي ديفيرونت فاريونت انجلي بريتانيك انجلي كنديان اكسيتيرا مي دابا ولات كتهضر حتى فرونسي كتهضر اسبانيول ايطاليان و اشاك فوا كي ديفلوبي لا بواط نوار كي سور لو كلاود و كي انونسي لو سوبورت ديال اون نوفيل لانغ اسبيرون ان جور ان شاء الله اي سوبورتي العربيه بغيت نبارطاجي معكم ان طونك ايتيليزاتور نورمال با انكور ديفلوبور الا خديتو هاد لي بيريفيريك اولا هاد لي ديفايس اللي هضرنا عليهم كتاكسيديو لسباس alexa.amazon.com هادي اون سورت دو باك اوفيس كي فا فو بيرميتر باش تكونفيغوريو هذاك لو ديفايس ديالكم مثلا انا عندي امازون ايكو سي جاكسيدي سي جو فوا في لو باك اوفيس اون سورت ديستوريك ديال شلايش كنت كنتصنع شنو لي كوموند لي جوج اكسيتيرا كنشوف même il a déjà associé un compte Spotify ou les Deezer ou la Xbox كان شوف هنايا شنو واقع شنو لي كونط شنو لي خدام اون سو مومون هادي اون غرو سي اون سورت دو باك اوفيس لي كاش كونفيغوري فيها هذاك لو ديفايس اللي عندك كاين اون ليست تو دو ليست كتقدر تو سامبلومون تقول لونسانت ديالك كتقولها اليكسا اد تيل اكسيون ا ما تو دو ليست كتجي كتلقاها هنايا في لو باك اوفيس او كاو بغيتي تموديفيها ولا تدير بها اون اكسيون كاين لي ريمايندر كاين لي كونتاكت كاين توت ان تات شوز مي لو بلوز امبورطون هي لا بارتي سكيلز لا بارتي سكيلز هما لي كاباسيتي ديال لونسانت اللي كتخدم بها انت سوبوزون مثلا عندك ان امازون ايكو ولا عندك ان امازون شو باغ ديفو الا قلتي لها مثلا شحال الساعه دابا اغابا ولا سي كوا لا ميتيو كازابلانكا ولا سي كوا لو نون دو بريزيدون ديال لي ايتازوني غتقدر تجاوبك سور بلاص با بيزوين ديال باش انستالي اوكين ابليكاسيون هادو سي دي كاباسيتي اللي اكتسبتهم اليكسا من عند لا ميزون مير ديالها بلا ما تانستالي كواك سو سوا باغ كونتر الا بغيتي اون اوتر ابليكاسيون عندك ان بيزوين بيان سبيسيفيك بحال هنا دابا كنشوف دومينوس بيزا عندهم اون ابليكاسيون ديالهم كاينين دي جو اكسيتيرا كتجي لو باك اوفيس tu cliques sur skills tu cliques sur installer et c'est bon كتقدر من بعد تقول لو ديفايس ديالك اليكسا demande à le nom de l'application telle ou telle action que tu attaques la demande. Hadi en quelque sorte بحال الناس اللي كيديروا le développement mobile بحال le Play Store. Tu trouves le Play Store, tu peux publier ton application dedans باش les utilisateurs normaux من بعد يقدروا télécharger. هنايا le bouton en haut à droite que tu peux trouver les applications اللي انت as déjà développé en tant que développeur, que tu trouves les applications les بحال مثلا si tu développes une application ou qu'il y a des réclamations ou là l'application elle est plus joignable pendant quelques minutes secondes
امازون كيصيفط لك دي ستاتيستيك كيقول لك اتونسيون ولا لابليكاسيون ديالك راه فيها تيل تيل بروبليم. بريف هادشي هاد لو باك اوفيس هذا سا كونسيرن لا كونفيغوراسيون ديال لونسانك اللي عندك. Alexa sous le capot, comment ça marche en fait? Gulna les expériences utilisateurs à base de voix qui atteignent de 10 ma'la. Un utilisateur lui qui va prendre le device dans notre cas qu'est-ce qu'on un Amazon Echo ou un Amazon Show ou là n'importe quel device lui fait Amazon Alexa. Tu exprimes en tant que utilisateur le besoin d'Alex avec un langage naturel qu'est-ce que l'eau Alexa avec Bridge had l'action. Ça envoie votre demande le cloud public. Le cloud public, ça fait le traitement automatique de langage naturel. D'ailleurs, quand tu chauffes le programme d'IL Blablacar, tu entends qu'il y a une session justement là le NLP, traitement automatique de langage naturel. Je vous invite, si tu vois, tu as le radim, si tu vois, Inch'Allah, le bad. Là, tu as plusieurs algorithmes de machine learning derrière. En tant que développeur, on se casse pas la tête avec ça. On sait que qu'il y a la reconnaissance vocale, qu'il y a le NLP, qu'il y a le text to speech et le speech to text. Lorsque tu exprimes ton besoin, tu goûtes un langage naturel. Tu l'as avec Alexa, Gouliel, Berah, à telle heure, chal kent le chnou kent la météo matin. Il y a quelque de la voix d'elle, que le voice to speech, que tu sais faire un service concerné. Ou حنا غنشوفو من بعد فاش غادي نديفلوبيو حنا نو بروبروز ابليكاسيون خاصك تشد هذاك لو ميساج اللي صيفطات لك AWS اون طون كو تيكست tu fais ce que tu as à faire ومن بعد كتعاود صيفط لهم هما à ce moment-là كيديروا لانفير كيديروا لو سبيتش تو تيكست وكيرجعوا لا ريبونس لو ديفايس باش لو ديفايس كيقولها اوت فا وكتسمع لا ريبونس ديالك. Trois choses à savoir pour développer votre skill pour Alexa. حنا خصنا نتفقوا على هاد لي الا فهمنا هاد لي 3 بوين. Ce qui reste, c'est que bidoui, creuser, cool chéri comme ça, Inch'Allah. Tu commences une fois, on dit Alexa. Qu'il y a des rumeurs qui disent, attends. Il y a comme Alexa quand tu es allé 24 sur 24. Qu'est-ce que tu as fait avec les autres? Qu'est-ce que tu as fait avec le FBI, CIA? Ou on a le bel Nawal. Amazon publie l'article, ça fait quelques années, qu'il y a des non, physiquement, il y a des micros. اللي كيتقطعوا ما كيبقاوش يدوزوا الصوت وعندنا اون انتيليجونس ارتيفيسيال ديفلوبي ديبلوي باردون اون لوكال في هذاك لو ديفايس كي ايكوت سولمون هاد لي 3 مو وهاد لي 3 مو كنقدروا نبدلوهم اليكسا تقدر ترجعها ايكو او لا كمبيوتر حيت الناس اللي في لي اوروبيان ولا لي امريكا كيسميو اليكسا كيقدر يكون عنده ان شيان كليب سميتو اليكسا ماشي شي سميتها اليكسا كتكون ميم اون بيرسون سميتها اليكس ولا اليكسا. À un certain moment, ça devient un casse-tête. Tu peux dire à la sahbe, que tu dis que Amazon, ok, je vous écoute. Achab l'khatr. Il y a un peu de temps, il y a un peu de temps, il y a un peu de temps. La deuxième chose à savoir, il y a le traitement automatique du langage naturel. Je vais vous dire, qui fait ma gueule, qui fait le back-office, qui fait un peu une liste des skills. En plus de ça, il y a des skills légères par défaut. كتقول اليكسا السلام كترد عليك السلام جابوز مي ما كتهضرش العربيه مي كتقول ليها هيلو بونجور كترجع لك كتقول ليها عطيني اون بلاك كتعطيها لك ما كاين حتى شي واحد حتى شي ديفلوبور زعما لي ديفلوبا هاد لا كاباسيتي سوف لي جون ديال امازون. من بعد حنايا اون طونكو ديفلوبور كنمشيو عند دي كليون كيكون عندهم ان بوزوا كيقولوا لك عافاك انايا راه مي كليون اي سون ديجا دي كليون جون درت لهم ان اسباس كليون في الويب les clients d'Alix ont la tranche les endroits les gens les qui s'aiment le mobile donc ils ont une application mobile ou d'abord Bridge que ça oublie une application pour cibler les clients les endroits à base de voix. Là quand Hassan s'abonne une application les yeux le jargon d'Al AWS Alexa qui se masquise quand ça bouge qu'ils disent là quand développe wa quand déploie wa ou même après quand publie wa le store les chemins d'abord les même après qui les visite. Là maintenant on est d'accord en tant que utilisateur normal fais ce qui est le device d'Al qui dit Alexa quand c'est nous le mot déclencheur qui fait mais je fais n'importe quoi dans le but le écho ou le computer, faites jamais un comme une personne dans la maison, les smicha Alexa ou là un chat ou là un chien. La deuxième partie, il y a le l'action, le verbe qui peut être qu'on ouvre, qui peut être qu'on put, get, give, demande, etc. Ça dépend de la langue. Là, Amazon, ils sont assez matures,
il varie ou had l'action had. Ou la troisième partie qui vient, il y a le nom de l'application. D'abord, l'écran, une application, c'est un infotrafic. Tu as une application, le client, pour gérer la météo, pour récupérer les soldes bancaires, le trafic routier, etc. Le langage naturel, Alexa, ouvre infotrafic, Alexa, demande à infotrafic telle ou telle ou telle action. Une autre chose importante, il y a les paramètres. Il y a une application qui appelle le trafic routier. Quand on dit Alexa, c'est quoi le trafic routier? Qui fait mettre tout là, il y a carrément avec l'action, ça pose pas de problème. Amazon, la boîte noire sur le cloud, c'est assez mature. Tu varies à les choses. Quand tu dis c'est quoi l'état du trafic? Ou alors qu'il mettait aille trafic. Bridge, c'est le trafic, dit le métro ou dit le numéro 1, mettait le numéro 2. Alors on a les paramètres. Il y a l'extraction des paramètres. Le traitement automatique de langage naturel, c'est le fait que tu exposes en langage naturel une phrase comme un robot. Au moment où il y a l'extraction du paramètre, si tu veux commander par exemple une pizza, tu as l'eau, brite, pizza, fruits de mer, avec ça, et ça, et ça. Quand tu as l'extraction des paramètres en langage naturel, on envoie ce qu'il veut, ou ce qu'il se customise, il va nous répondre. Regardez un autre exemple, tu as Alexa demande l'action à le nom d'elle, ce qu'il y en a, l'état du trafic d'elle, le tram numéro 1. Là, le paramètre il change. On va regarder la même page, comment configurer tout ça. Troisième partie et la dernière partie, c'est la détection des intentions utilisateurs. Kifma, vous comprenez là, en tant qu'utilisateur, qu'est-ce que tu défiges? Qu'est-ce que tu veux de le mobile? Tu ouvres l'application de la banque d'Yelk. Là, je n'ai l'intention d'Yelk. Ouais, je veux que tu commandes des pizzas. Là. Ouais, je veux que tu dire un achat possible. Wesh, Briti, la météo, je pense pas, mais Briti, tu trouves, il y a un le sol, il y a un dire un virement, il y a un mail, un mail, un mail. Il y a un mail, un mail, il y a l'intention. Je n'ai ni l'utilisateur d'elle. داكشي باش هادي حاجه مهمه فاش نبغيو نبداو نديفلوبيو اون ابليكاسيون كتجي كتحط اتابل شنو هي لانتونسيون ايتيزاتور ديال مي ايتيزاتور بوتونسييل. انا مثلا جو ديفلوب اون ابليكاسيون انفو ترافيك بور دوني لو ترافيك روتير لي ايتيزاتور لي غيدخلوا عندي ما غيبغيوش يكومونديو بيتزا ما غيبغيوش يشوفوا السول مي غيبغيو يريكوبيريو لو ترافيك روتير. هكذا كان ليستيو اون ليست ديال لي زانتونسيون حيت قد ما كانت لا ليست ديال لي زانتونسيون صغيره و ميتريزابل قد ما كتكون لابليكاسيون ديالك بيان بريسيز و كتخدم كوريكتومون. كنشدو دو بابيي كنليستيو لي زانتيراكسيون ديالنا باغ اكزومبل في لابليكاسيون انفو ترافيك. عطيت ان مو تكنيك لنيه ليتيزاتور باش يريكوبيري لي ترافيك سميتها جيتش انفو ترافيك. من بعد كاينين لي فراز دابرونتيساج كنقول اوكي ليتيزاتور غتكون عنده النيه باش يشوف ليتا دو ترافيك ويقدر يقول لك شي حاجه كتشبه لها. يقدر يقول لك سي كوا ليتا دو ترافيك, عطيني ليتا دو ترافيك, اجي عافاك شنو هي ليتا ترافيك. هنايا في هاد لي فراز دابرونتيساج اون دون امازون سولمون 2 3 4 فراز و امازون ils sont assez intelligents de varier هاد لي فراز هادو etc. نشوفو من بعد sur l'interface comment on peut configurer les intentions, les phrases d'apprentissage et les paramètres. Pour faire ça, هنايا ولينا كنهضروا en tant que développeur, il faut accéder le portail développeur developeramazon.com. tu accèdes, tu vas à واحد toute واحد la première page فيها plusieurs services, tu cliques sur Amazon ou غادي غتلقى هاد لا page هادي. نجيو مثلا OK يلا on va créer une application propre à nous, عيطنا un client, عيطنا محمد ابو ليث قالنا بغينا une application pour blabla conf. Voilà, on clique sur هاد le bouton create skills. Puisqu'ils ont un nom l'application, BlablaConf, on choisit la langue, je dirais par exemple français. Quand on choisit le modèle, les applications ils varient, on va laisser le choix par défaut. Quand on l'application dialogue, il va diffuser maintenant les news, les skills de l'akhbar. Alors quand tu dis, hey Alexa, achouaq alioum, que tu listes avec l'akhbar. C'est pas comme ça, c'est pas du smart home, c'est pas des vidéos. On va laisser le choix par défaut. On va choisir du Node.js, ça pourrait être du Java, du Python, de ce que vous voulez.
On clique sur le bouton Create Skills au début. وهكذا هاد لا بارتي هادي عاد زادوها جديده وزوينه بزاف هنايا تقول لنا امازون اجي جو سي بلي بغيتو تكريو اون سكيلز واختار شنو جي اس بلا ما تمشي تقلبوا على فين تيبرجيو لو سيرفور و انيسييو لو بروجي انا جو بو انيسيي ان بروجي بور فو وندير لكم اون بتيت فونكسيون لامدا بور فير دي تيست هنا نقول له اوكي شكرا بزاف نكليكو سور كونتيني سا برون كيلكو سكوند هاد لا هاد لا هاد لا بارتي هادي زوينه بزاف حيت سا نو بيرميترا فاش نبغيو نديرو دي هيل لو وورد اكسيترا جوستمون سي با كيلكو شوز لي غنستعملوها في دي غرو بروجي مي بور فير دي هيل لو وورد سا بو فير لو جوب سا تو دون ميم واحد ليديتور اون مود ساس كوم سا تدخل له كتي كود و تي كليك سور سيف ديبلوي اون فوار تو سا ان شاء الله بيم Ça prend du temps. En attendant, je ne peux pas dire la vue globale de toute architecture de Alexa. Dit mais qu'on a un utilisateur qui exprime son besoin. Quand on les choses au canal home, justement par exemple, un utilisateur, il demande à un device une information, la voix catchite là, la boîte noire. La boîte noire, il est quelque chose qui peut gérer nativement. Jawbek automatiquement sinon il a qu'un besoin spécifique genre que je goulo afak demande à l'application aux skills blabla conf la liste des les speakers suivant matala hna khasna ndouzo un serveur propre à nous chi haja li deployina hna developina chi haja li ghatmchi min ba3d tapi sur une base de données ghat récupérer la data ghat formatera ou tkoulna un message zwin etc ou min ba3d ghatrja la boîte noire sur le cloud Alexa, li ghadi dir le speech, ghadi dir le text to speech, hach hatta hna ghadi njawbo b'un text, ou men ba3d ghadi tsma3a l'utilisateur. Kif ma katchoufou hnaya f'le portail développeur, hadi l'interface par défaut, diel skills dialna li smitha blabla conf, andna la première partie importante hiya invocation, kif ma chfna qbila dans hadak le back office dialom, chaque application anda un nom unique. باش يمكن لي زيتيزاتور من بعد يقول اليكسا اوبن ماي سكيلز لو نو دو مون ابليكاسيون هنا نسميوه مثلا بلا كونف شنو مثلا بلا كونف جو في انريجستري جو باس على دوزيام بارتي اللي هضرنا عليها هي لي انتونسيون تو سكي انتونسيون بارامتر كيسميو امازون لو موديل دانتيراكسيون انتراكشن موديل في الانتراكشن موديل هنا مثلا كنلقاو لي انتونسيون يوتيزاتور كيف ما قلنا قبيله شي سي كلكو شوز زعما لي اون طونك ديفلوبور اول حاجه كنحطوها في الراس لي يوتيزاتور ديالنا غادي يحتاجوا يديروا شنو ومن بعد هذاك فاش كنلقاو هذاك التكليك هذاك لاكسيون اللي il doit faire كنكريوها هنا مثلا غادي نجي نقول له هنا جو سي بلي مي زيتيزاتور غيبغيو يعرفوا لا ليست ديال لي سبيكر غادي كون غنعطيها ان مو تكنيك اسمها جيت سبيكر ليست مثلا غادي ناجوتي هاد لانتونسيون نقدر نقول له عاوتاني بلي مون يوتيزاتور il peut réserver il peut faire ça ça et ça etc وهنا كيف ما كتلاحظوا كاينين دي زانتونسيون بار ديفو اللي كيبداو بامازون بوين كيلكو شوز هاد لي زانتونسيون امازون كتعطيهم لنا بار ديفو هما مثلا ليوتيزاتور فاش غيكون كيهضر مع لابليكاسيون ديالك غيكون ديجا بدا كيطلب منها شي حويجات وكتجاوبو etc يقدر يقول اتو مومون يقول لها عافاك صافي انايا ما بقيتش باغي ستوب هذه هي لانتونسيون يوتيزاتور ستوب وستوب ماشي حنا اللي كنكونفيغوروها حيت سي كيلكو شوز اللي زعما كونو نقدر نقولها ستوب اريتي كاع هذوك لي مون اللي كنقولو بلونغاج ناتورال بور اريتي يقدر يقول كانسل يقدر يطلب ليد يقدر يقول الب يقدر يقول عاونيني سيل تو بلي اكسيتيرا شنو كاين هنا نقدروا ندخلوا مثلا لانتونسيون ديالنا جديده اللي ديكلاريناها وغنقولوا الا بقيتوا عاقلين معايا مزيان على لي فراز دابرونتيساج اوكي بصح هادشي زوين ديكلارينا اون ابليكاسيون سميناها بلا بلا كونف عرفنا باللي لي زيتيزاتور بور لو مومون غيجيو يبغيو يعرفوا غير لا ليست ديال السبيكر ولكن هاد لي زيتيزاتور اش غادي يقدروا يقولوا كاع هكذا باش خاصنا نديروا واحد 3 4 فراز ومن بعد امازون سافاريي ليجيرمون نقدروا نقولوا مثلا dans moi la liste des talks نقدروا نقولوا mes utilisateurs يقدروا يقولوا bridge la liste des talks هاد اليكسان باتشن هاد دروب تريج يقدروا les utilisateurs يقولوا c'est quoi le talk suivant
اكتشفي وهكذا ثلاثه ديال لي فراز دابرونتيساج ما درنا حتى شي بارامتر الا بغينا لي بارامتر كنقولوا مثلا دو موا لي تولك مثلا دو تيب ويب هاد ويب سا بوغي تران بارامتر سا بوغي ويب فرونت باك جافا اكسيتيرا داكشي باش كنجيو هنا وكنديروا ان بارامتر وكنسميو مثلا تراك تايب هاد التراك تايب من بعد كنقدر نعطيه ان تيب il faut faire un entrée déjà. Comme paramètre, je regarde en même temps le temps. Ça pourrait être, par exemple, le type d'IL avec le paramètre, les déclare. Je vais développer ou dire une variable. Ou le type d'IL. La variable, ça pourrait être l'acteur, l'aéroport, ça pourrait être un animal, un artiste, etc. Comme ça pourrait être chez Hazel, les propres à mon client. Chez Hazel, il fera une liste prédéfinie. A, B, C, D. Je vais supprimer ce paramètre. Mazel bzaf lhouijaj intéressant d'avoir fait de la console, genre il a brinan duro un flow de communication. Tu prends déjà au bout de l'enceinte sous la haja. En tant qu'utilisateur du jeu, sous l'application Haja, Jaubuk, tu as complété la réponse, ou tu as Jaubuk, etc. À deux des sujets avancés, Maradish, il connaît le temps pour entrer dans le monde, ou il a déjà les notions de base. من بعد نقدروا نديروا اي حاجه كاينه لا بارتي سلوت هنايا سلوت تايبس هي فاش كنديكلاريو مثلا لو تراك تايب سي تان تيب سي تان بارامتر دو تيب اكس من بعد هذاك الاكس كنقدروا نديروا فيه لا ليست ديال لي فالور بوسيبل لا ترويزيام بارتي امبورطونت جونجستر ديجا هاد الموديل هذا هي لو اند بوينت لو اند بوينت كيف ما قلنا حنايا اون طونك ديفلوبور كنمشيو عند كليون كنديفلوبيو ليهم ان بيزوان سبيسيفيك اللي غنبيعو لهم من بعد ou les fiches spécifiques là avec le client. Donc si les réponses natives d'elle Alexa, ça va pas servir à grand chose. Grâce à un développé ou un déployé ou quelque part. Là qui me dit comme le truc nouveau les atouts Amazon, c'est que tu déployes là un Hello World quelque part sur une fonction lambda ou que tu atteins le lien direct. Mais là qu'un tu as comme un serveur propre à vous, qui a une seule condition. Le serveur d'Elcom, il doit être accessible en mode HTTPS. S'il est, il est accessible en mode HTTPS, c'est bon. On peut cliquer là. On dit www.toto.com/Alexa. On peut dire une fonction Azure ici. On peut dire tout back-office accessible en HTTPS. On est d'abord derrière le Word. J'espère bien qu'on m'a... il qu'on même s'achler les URL. Ah, mais les URL, mais là, on a dit ça va nous éviter même d'aller ouvrir AWS, créer une fonction lambda, gérer les rôles, les policies, etc. Shukran Amazon. Je fais save endpoint, pas besoin parce que ma modification. Quand on regarde l'interaction model, il y a un petit bouton build model. Il y a un les phrases d'interaction. Il y a un petit les phrases d'interaction. Quand on dit le build model, باش امازون كتشد هذوك لي فراز وكتبقى تلعب بهم كدير لهم ان الغوريثم راندوم باش الى ليتيليزاتور قال كومبينا مثلا واحد جوج ديال لي فراز سا فا دوني لو ريزولتا اون اتوندون غادي نوريكم لا بارتي كود هنايا باسكو هاد لو بويل دو موديل سا برون كيلكو مينوت كيلكو سكوند سا ديبون على لو نومبر دو فراز دابرونتيساج اي لي كونس زعما باش ما نديرش بوكو بوكو دو فراز دابرونتيساج باسكو سي ديجا جيري بار امازون كنديرو كيلكو فراز 3 4 5 بار انتونسيون بويل دو موديل سا فا باسي في لونجلي كود لونجلي كود كيفما كتشوفو هنايا عندي ان ايديتور intégré dans le portail développeur. À gauche, on dit un projet basique, un projet avec du NPM, du Yarn, ça contient rien du tout, un package transition et un fichier index. Le fichier index pour faciliter la vie des développeurs, Amazon ou les développeurs open source, qui nous donne un SDK, les roi ASX SDK Core. Le SDK, ça va nous permettre de faire quoi exactement? Ça te dit directement tu exposes Nas liquide du JS ou du JavaScript, c'est vraiment
c'est du basique. Tu exportes la fonction alexaskillbuilder.custom, add request handler. Ou là, que tu veux dire des fonctions, des fonctions que tu veux dire, il a l'utilisateur lance l'application d'Yali avec j'ai la fonction. Il a tapé le word, s'il te plaît, j'ai ou la gueule que j'ai etc. On peut tout simplement supprimer Gahadou. On dira une fonction l'IA lorsque l'utilisateur il va dire get match misminera get speaker list national ou on va déclarer la fonction, on va voir à quoi elle ressemble. Le format de la partie L, c'est vraiment une fonction déjà prête, tu mets tes fonctions et c'est basta hadou, c'est pour gérer les erreurs etc. D'abord je vois à quoi il ressemble une fonction. Une fonction là, c'est du JavaScript qui va exposer la partie la plus importante. Il y a maintenant je vois le launch request. Le launch request, c'est quand l'utilisateur il dit Alexa, open blabla conf. Et là, c'est quoi open blabla conf? Pas un utilisateur lambda, je veux le téléphone dialogue, clique à une application ou bien tu as l'écran d'accueil, que tu veux bienvenue, merhaba bik, etc. etc. Et là, maintenant, on va dire bienvenue à la conf. Comment je peux vous aider? Allez, maintenant, on a qui fait que tu fous, toujours en utilisant le SDK, on a le handler input, point response builder, que tu peux le speak, et tu donnes une variable de type chaîne de caractère, tu fais ta phrase. J'ai créé ma phrase en texte. Mais là, lorsque Amazon Alexa, il va récupérer la réponse, il va faire par la suite le text-to-speech. Qui m'a appelé le speech-to-text, parce que l'utilisateur a bras, open, lynch. Lorsque maintenant l'utilisateur il va demander l'aide, Amazon Alexa, il va déjà détecter l'intention, ou Rajimi directement. Ou là, plus que c'est du code, vous pouvez faire de la magie, vous pouvez faire des choses, tu peux te connecter à la base. Connect to database, récupérer ce que tu veux, faire vraiment ce que tu veux ici. Au fond, tu as une phrase, tu formules une phrase, tu peux mettre même des paramètres ici, etc. Je vais vous montrer le fikra wadha. Là, je fais save, je fais deploy parce que le service, il se passe sur une fonction lambda en mode serverless, il sera sur deploy, il y a une nouvelle version, il fait la modif d'IL. En attendant, je chauffe le modèle d'interaction. Il y en a qui disent, c'est bon, c'est le modèle d'interaction. Il y a un autre onglet pour le test. Pour les gens, les mains des devices, qui peuvent tester en mode directement, cliquant sur aller à la partie test. Il y a aussi le service Mutual EcoSIM. Les mains des devices, ou l'avoir testé rapidement. Il y a des services qui vous permettra de vous connecter directement le compte d'Alcom. Vous faites une association. Ou quand je peux tester des applications tranquillement sans besoin d'amener de chiconade comme un device. Ah, le service maintenant juste avant, on va utiliser l'autre service de la console. Qu'est-ce qu'il y a qu'un goulot maintenant? Ok, je vais activer le dev. Qu'il y a un petit micro ici là, qu'on peut directement l'interrompre. Ah oui, qu'on peut un goulot en français, oui, c'est ça. Qu'on peut un goulot ouvre, bla bla, conf. Là maintenant, ça simule un étude. Utilisateur, l'ijbet un device ou gello, hey Alexa qui dira l'yom, etc. etc. Ouvre-moi s'il te plaît, blabla conf. كيف ما لاحظتوا هذا هو le message. راه هنا نقدر نسمع la réponse. ما عرفتش واش غتسمعوا حتى نتوما ولا. Mais bref, هنا كي افيشي لي le message اللي كتبت له tout à l'heure. إلا لاحظتوا معايا مزيان, ما عرفتش شحال باقي الوقت. إلا لاحظتوا معايا مزيان هاد le lorsque. هاك. هضرات معايا دابا. إلا لاحظتوا مزيان هذا لو ميساج اللي tout à l'heure on a fait la page code Amazon شدات لو ميساج اللي كتبت لها ouvre bla bla conf كيف ما كنقدروا نقول ouvre l'application de ma banque ouvre pizza demande à bla bla conf قلت لها ouvre le nom de ma skills من بعد جاوبتني عرفات باللي l'intention utilisateur c'était le launch démarrer, arfach billi ma kayen aucun paramètre ou khdat le message li qult la ali kemmelt 30 daqiqa en gros hadchi li kayen je vais vous montrer rapidement deux trois slides kif ma qult qbila en tant qu'utilisateur tu exprimes ta demande à base de voix Alexa il s'occupe de rendre hadik la voix n'am azalek wahed 5 daqiqa
لا تكمل غير كمل باقي واحد 5 دقائق. جميل. كيف ما قلت لكم ان يوتيليزاتور سا اكسبريم سون بوزوان ا باز دو فوا. لا ماشين كي ديغيغ اون لا بواط نوار سا برون هذاك لا فوا كتحولها للسبيتش تو تكست كتديتكتي لانتونسيون يوتيليزاتور وكتصيفط لو سيرفور ديالنا كتصيفط له ان اكزومبل كي روسومبل لا سا. الا مثلا قررتو باش تمشيو سور اون سوليسيون كاستوم اليوم انا قررت باش نمشي سور اون فونكسيون لامدا سي تي انتغري فاسيلمون بار ديفو. الا قررتو تمشيو سور دو ادوفيس ازور سور ان سيرفور بروف هافو كيف ما قلنا كونديسيون خاصو غير يكون اكسيسيبل اون مود HTTPS, elle est toujours une réponse qui ressemble à ça. Quand je vous dis comme voici la version, voici les credentials, elle dit c'est une demande d'intention, ah ouais le nom de l'intention, etc. Oh mais ben tu vois, vous prenez avec le message, pas trop n'importe quoi, if else ou le switch case, d'attache ou elle dit le traitement direct. Mais ben une fois vous appelez vos backend, vos bases de données, vos serveurs, dire au gars avec la magie là, comme derrière le back office. فالاخر خاصكم تجاوبوا امازون بان ميساج كي ريسومبل لا سا. كيف ما لاحظتوا دابا حنايا ما درناش ان ميساج فلا ديمو كي ريسومبل لا سا حيت لي سديكا اللي استعملنا كيدير ان ميساج كي جينير ان ميساج بوغ نو باغ ديغيغ. حنا كنقولوا له غير فوسي لو ميساج لي غنبغي نقول لي يوتيليزاتور ديالي نقدروا نديروا فيه دي بارامتر. تقدر مثلا ان يوتيليزاتور كتجبد له سميتو من لا باز ولا لا دات دو نيسونس ديالو وتقول له كيلكو شوز بلو يوزر فريندلي. تقول له اهلا سي فلان باش بغيتي نقدر نعاونك عارف باللي تا ديرنيغ كونيكسيون كانت البارح اكسيتيرا اكسيتيرا. هادي كنقول لكم الا بغيتو تمشيو سور دي سيرفور كاستم افو خاصكم فو ديفلوبي ان تروك كي فو جينيري ان ميساج كوم سا. تقول له اوت سبيتش هاد ريبرومبت au cas où l'utilisateur t'attend quelques secondes parce qu'il y a autre chose ou la version du Node.js ou le ASX que vous utilisez. هادشي ما كاين. نتمنى نكون قدرت نوصل لكم au moins quelques idées de base على كيفاش نديفلوبي اون ابليكاسيون. و effectivement les applications راه كيسمعوا كيهضروا راه vous imaginez انا راه كنكون في لا كوزين ما كنقيس لا تليفون لا بيسي لا والو كنقول له عافاك سي كوا لور ديال لو بروشان ار او ار ديال لابري ميدي كيجاوبني رابيدمون. راه سي فريمون فريمون اوتيل. وبعد مرات راه كتقدر كاع تدخل انت ولونسانت في دي بلاك كتجاوب ما كتحس بانك كتهضر مع ان روبو. كيما قلت لكم لو سوجي لي فريمون فريمون فاست وكبير بزاف خاصنا مينيموم 5 اور الا بغينا نديرو لو تور. مي حاولت نعطيكم كيلكو لين ديريكتريس باش من بعد تمشيو تقلبوا ونيزيتي با الى عندكم دي كيسيون باش تطرحوهم علي دابا ولا في لي ريزو سوسيو. شكرا لكم بزاف و سي بون بو موا. شكرا لك وديع. لا تبارك الله عليك صراحه التولك ديالك كان واعر بزاف شفتو على اليكسا. Est-ce que tu as dit que la confusion bin l'existant bin Alexa yani bin Siri ou Google Assistance ou Alexa عندي لك واحد السؤال زعما as a start اللي بغى يبدا مثلا يبدا بالكسا شنو هما البريكويزيتوري اللي خصو يكون عنده واش اي واحد يقدر يبدا ولا ضروري خصك تكون ديفلوبر ولا خاص ماشي بالضروره يكون دي ديفلوبور. كنعرف دي برودكت اونر اللي مشاو ديفلوباو لو بوك ديالهم بوحدهم راه كيف ما شفتو راه فريمون اون غروس بارتي كتدار غير كليك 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 اكسيتيرا. او ميم دابا امازون كتعطيك ان اكزومبل هيلو وورد اللي اي واحد غير قريب شويه من لو كود يقدر يبدل فيه. ولكن اللي بغى اون طونكو ديفلوبور اللي بغى يابروفوندي جو فو ريكوموند فريمون لا دوكيومونطاسيون اوفيسيال. ما عندي ما تسالهم عندهم اون دوكيومونطاسيون اللي فيها كلشي تبدا تقراها ما غاديش تخرج منها ما غاديش تساليها. وعندهم ميم دو فلاشين يوتيوب ديالهم دي كيديروا دي شو كيديروا بليزيور سيسيون على اليكسا. داكور شنو هما لي تيب ديال لي زابليكاسيون اللي نقدروا نصايبو باليكسا من غير زعما لي زومبل اللي عطيتي هنايا فريمون فاش كيكون لو سوجي جديد حنايا اون ا توندونس ا دوموندي شنو الناس الاخرين داروا. لا هنايا لا سول ليميتاسيون كيف ما كيقولوا هي ليماجيناسيون. تقدر اي حاجه تخيلتيها تصاوبها في لي زابليكاسيون موبيل لي زابليكاسيون ويب صافي دي زاني كنديروهم عرفنا بليز اون ناس اشنو لي يوز كيس ديالهم. راه لو غرو د لاكتيفيتي لو بلو دور هو تعرف شنو هو لو يوز كيس و
وهنا راه الناس صاوبوا بهم بزاف بزاف الناس صاوبوا لي جو بور لي زونفون صاوبوا دي زابليكاسيون بانكير صاوبوا دي زابليكاسيون لي بور هذيك لا روتين كوتيديان كتفيقك الصباح كاين كاين تقدر دير اي حاجه تقدر تسولها ان نوتر هيومن صامارش واش اليكسا فيها لي زوبسيون ديال مثلا نجاوب على لي زابيل كيما دايره الاسيستانس فيها هاد لي زوب فيها هاد لي زوبسيون هادو هما بالعكس امازون اليكسا انا تيستيتهم بجوج وصافي كيلكو زاني لي تخدم اليكسا كيكونوا فيها دي فيوتشر قبل من جوجل هوم سي فري هي خدات اون بار دو مارشي مي لا بلوبار ديال لي فونكسيوناليتي كيبداو سور اليكسا وعاد من بعد كيزيدو كيدوزو لجوجل هوم جو دي با سا زعما 100% بوتيت نقدروا نلقاو اون فونكسيوناليتي مي سور امازون اليكسا كاين لي زابيل كاين هادوك لي ديفايس لي شفتهم فيهم اكران كتقدر ميم تعيط اون مود فيديو كونفيرونس شفت واحد المره في لي نيوز كاريمون كانوا داروا ان بروتوكول دو كومونيكاسيون ديال امازون ما غاتستعملني ابونمون موبيل شفتي سافا كورو سافا ريدوير هذيك لا بونت باسون صامارش ضروري خاص الجادجيت ديال اليكسا باش تبدا الجادجيت سور باش تبدا كيف ما بارطاجيت معكم اون طونك ديفلوبور راه ممكن كاينين دي سيمولاتور ولكن اون طونك يوتيليزاتور كاينين لي ديفايس لي جادجيت هما راه ما كيعياوش كل نهار كيخرجوا ان نوفو جادجيت غير للدعابه ديك المره خرجوا واحد لو ديفايس لي مانكان لي كيوقفوا قدام المرايا وكيبقاو يشوفوا حويجاتهم هكذا داروا لهم اون سورت ديال واحد المرايا فيها اليكسا اللي كتقول لها برو موا دي فوتو ومن بعد كتصيفطهم ديما عندهم دي ديفايس جداد وعندهم ميم اون ابليكاسيون موبيل هاد القضيه بغاو يكونكورونسيو بها جوجل اسيستنت حيت هو اللي عنده لابار كبيره في لي زيتيزاتور اندرويد داروا اون ابليكاسيون موبيل سميتها اليكسا كتانستاليها وكتقدر غير بالتليفون ديالك تدير هادشي هذا كامل مي مازال ثقيله شويه و سا كونسوم بوكو دو سي بي صامارش زعما في كوتي اوبن سورس الكوميونيتي ديال اليكسا كبيره بزاف لا كوميونيتي ديال AWS كاين هنايا جوج ديال لي بارتي كاين هذيك لا بواط نوار اللي هضرت عليها قبيله هذيك والله ما عارفين باش خدامين اولا باش مصاوبين اولا فين ايبرجين من بعد كاينين لي اس دي كي لي اس دي كي مثلا هذا لو اس دي كي اللي وريتكم قبيله هذا كانت اون انيسياتيف اوبن سورس ومن بعد داروه عندهم في لورغانيزاسيون ديالهم كاينين بزاف ديال لي جون اللي كي زعما يل ديفلوب يل فون دي شوز كوم سا كاين زعما لا بارتي اوبن سورس 100% ولا بارتي ديال لا ميزون مير امازون اللي ما كتعرفش شنو كيديروا ما اكزاكتو ما بحال الاخرين زعما الا تقدر تقول لنا شنو اللي حسن واش اليكسا ولا سيري ولا جوجل اسيستنت دابا شنو عليك لا ما نقول اليكسا حيت على حساب بحال مثلا فاش كنت خديت لو ديفايس كان مازال ما كيهضرش فرونسي ولي لي اوروبيان كانوا خاص كاينين دي جون اللي كيهضروا غير فرونسي وباغين ديفايس يخدم فرونسي نهار جات جوجل هوم خدات راه كاينين دي ستاتستيك باش ما نقولش نيمبورط كوا خدات بلوس كو 60% ديال لو مارشي اوروبيان لو مارشي بلوتو فرونسي حيت امازون ما كانتش مسيبليه ديجا كانت اول بي دخلت له في اوروب هو الالمان الالمان كيهضروا المانيا كيهضروا انجلي ما عندهم ما يديروا بلي فرونسي هو فاش جات جوجل هوم دابا راه هما لي بروميير اون تيرم زعما دو نومبر دو فونت ديال لي ديفايس اون فرانس ماشي حيت عندهم دي فيوتشر اون بلوس مي غير حيت امازون ما عرفش علاش داروا هاد القضيه ما سيبلاوش لو مارشي مي لو مارشي امريكان و انجلي اون جينيرال على حساب عاوتاني بحال دابا الا قلتي سيري ما يمكنش تقارنيها مع امازون ومع جوجل هوم حيت ما عندهاش ان فري ديفايس كانوا دي طونطاتيف اللي ما نجحوش 100% على حساب اليوز كيس مي انا كنقول زعما في لا ميزون الواحد ياخذ ديفايس جوجل هوم ولا اسيستون سا ديبون على البلاد اللي فيها ولا سوبور ديال لا لانغ ومن بعد الا كنتي سور تيليفون راه بيان سور tu vas utiliser داكشي اللي عندك ناتيفمون واش كاين شي فيرسون اوبن سورس اللي تقدر تخدم بها في رازبيري باي الصراحه عمري ما شفت شي حاجه بحال هكذا ولكن كانوا شي حماق سوغ انترنيت اللي حاولوا كاريمون جو دي سا غير جو ريغول راه هذوك لي جون هما اللي يلفون افونسي نوتر اندستري حاولوا كاريمون يديروا انسانت صاوبوها ازيرو شتو راسبيري باي دي ميكرو دي فهمتي دي سبيكر كونيكتاوها مع ان باك اوفيس وقالوا الامازون ما بغيتيش تقولي لنا باش خدامه حنايا سيمولينا لانفراستركتور ديال كامل دكاك
اخر سؤال زعما قبل ما نمشيو عند سبيكر الجاي، كيفاش كتشوف لا كومونيتي ديال الدف في المغرب؟ واو سؤال زوين هذا. سؤال زوين صراحة. أنا حاجة اللي كنقولها وكنعاودها ديما، خاص كل واحد فينا يدير مجهودات من جهته. أنا صراحة جوي تخي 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 كونتون من لو ترافاي اللي كديرو في اون جينيرال في كازابلانكا اكسيتيرا. الكوميونيتي في المغرب ماشي بحال كي كانت شحال هادي، سا افونس، عندنا تو سكيلفو، عندنا لينيرجي، عندنا دي زيدي، غير خاصنا نكملو كاملين كل واحد من جهته. كواك سو سوا لو ترافاي اللي كيدار صغير ولا كبير، شوي بشوي حتى غنوليو نكونكورونسيو. علاش لا لي بيي اللي كيسمعوا راسهم ديفلوبي ولا لانديستري انترناسيونال؟ انا شوي شوي سيغ و سارتان كو ان جور غادي نوصلوا لداكشي حيت عندنا تو سكيل. دمار شكرا بزاف وديع. شكرا لكم. شكرا لك بزاف على البريزونطاسيون ديالك، صراحه كنت فيها بزاف ما كرهناش نزيدو.